نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. اليوم نتوجه إلى موضوع جديد وهو الموضوع الفصول المناخية. المناخ جمع مناخات، معناه الموسم. كما أنكم تعرفون في السنة 4 فصول: فصل الصيف وفصل الشتاء، فصل الربيع وفصل الخريف. وهذه 4 فصول، هذه الفصول تدور بيننا وتأتي في كل سنة مرة واحدة. يقال لها الفصول المناخية، موسمی جو ہے وہ سیزن. حول الطقس، طقس یہ بھی موسم کے بارے میں، حول الجو، حول الطقس، حول المناخ، موسم کے بارے میں. نحن نتعلم اليوم حول الطقس. ما هي حالة الطقس في مدينتك؟ كيف الجو في مدينتك؟ ما هي حالة الجو في مدينتك؟ موسم کیسا ہے آپ کے شہر میں؟ الجو الطقس أي الجو عندنا في سرحد بارد جاف في الشتاء. يكون الجو عندنا في سرحد بارد وجاف في الشتاء، في فصل الشتاء يكون باردا وجافا، وحار نوعا ما في الصيف، ويكون في الصيف حارا نوعا ما، ایک قسم کی کچھ گرمی ہوتی ہے. الجو عندنا في سرحد بارد جاف معنی خشک، فی الشتاء وحار نوعا ما فی الصيف، اور گرمی میں جو ہے وہ کچھ گرمی ہوتی ہے. اما عندنا في بنجاب فهو بارد في الشتاء وحار جدا في الصيف. الطقس عندنا في بنجاب هذا اسم اقلیم، هذا الجو في اقلیمنا بنجاب بارد في الشتاء وحار جدا، وحار جدا كثيرا في الصيف. ما رأيك بأجواء هذه المدينة؟ ما رأيك بأجواء بجو؟ هذا جمع الجو، كلمة جو مفرد، أجواء جمع. ما رأيك بأجواء هذه المدينة؟ اس شہر کے موسم کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہیں؟ هل استطبتها هل تحبها؟ هل استطبتها کہ آپ کو اچھا لگا؟ هل أعجبتها؟ هل أعجبتها؟ أعجبتني لولا ما فيها من كثرة الذباب والضباب. أعجبتني أعجبتني أجواء هذه المدينة لولا ما فيها من كثرة الذباب. ذباب مکھی، ضباب دھند، اگر اس میں مکھی اور دھند زیادہ نہ ہوتے تو مجھے بہت اچھا لگتا. ماذا تقصد بالضباب؟ اما كثرة الذباب فهمنا، ولكن ماذا تقصد بالضباب؟ أعني أعمدة الدخان المتصاعدة، المتصاعدة پیدر پہ، المتكاثرة، الدخان دھواں، اعمدۃ الدخان دھوؤں کی جو ہے وہ ستون، المتصاعدہ چڑھنے والے، وسحب الاغبرہ غبار کی جو ہے وہ سحب جمع سحاب جمع سحب، معنی ماذا يقال تكون في السماء، بادل، غبار کے بادل. وازیدک من الشعر بیتا، اور شعر کے ایک بیت اضافہ کرتے ہوئے میں آپ کو کہوں کہ ان البعوض کالکلاب، مچھر جو ہے وہ کتے کی طرح ہیں. لا یفارق الانسان لیل نہار، انسان سے رات دن جدا نہیں ہوتے.
اظن ان سبب هذا كله هو لكونها مركزا تجاريا، یعنی ان سبب هذا كله یعنی سبب كثرة الذباب والضباب وهذا كله لكونها مركزا تجاريا، تجارت کا مرکز ہے. وقد اکتظ بالسکان وكثرة السيارات، اکتظ یعنی بھر جانا، کثرہ. صدقت ولا تنس ارتفاع نسبت الرطوبہ، اور یہ بھی مت بولیں کہ رطوبت یعنی نمی کی جو نسبت ہے اس کے ارتفاع بھی بہت زیادہ ہیں. تسبب فی کثرت الحشرات، اور یہ کیڑے مکوڑوں کا سبب بنتا ہے، یعنی نمی کا زیادہ اڑنا یہ جو ہے کیڑے مکوڑوں کا سبب بنتا ہے، حشرات کا.